هذه قصة قصيرة من أجمل ما قرأت أو شاهدت، لأني أصدرت لها عدة أفلام. موضوعها The Merchant of Venice، تاجر البندقية. تاجر البندقية هذا كان أنطونيو، يسمى أنطونيو، من أبناء البندقية، فكان رجل نبيل ويتحلى بأخلاق عالية. حصل أنه صديقه لورد، زي ما تقول شيخ أو قيادي أو يشتي يتزوج بأميرة، والأميرة هذه عشان يروح يتزوجها يحتاج له نفقات كبيرة، يعني سلاح ورجال مسلحين ومركب ويركبها يعني البحر، نفقات 3000. طبعا 3000 هذه الأيام تعد ثروة، يعني مبلغ باهظ. فراح عند أنطونيو قال له صديقي العزيز أريد منك مبلغ 3000 ريال. 3000 من عملتهم، ما أدري إيش عملتهم، إحنا عندنا عملتنا الريال. قال له أنا ما فيش عندي سيولة، أمنه هذا أنطونيو، لكن اسمع، روح السوق استلف لا ضمانتي. وهذا صك كان يعرف، يعني تعارف بين التجار انه يعطي صك، هذا صك أنطونيو مثلا أعطيه على ضمانته. راح لف ما فيش إلا في واحد يهودي من اليهود، كبار اليهود، تاجر، قال له أنا بعطيك لكن اديني أنطونيو. وصل عند أنطونيو اليهودي، طبعا من خبثه استغلها فرصة. ليش؟ لأنه كان أنطونيو هذا يكره اليهودي هذا بالذات، ويكره كل يهودي يتعامل بالربا عندما يعطي دين فقط لأجل الربا. قال له يا أنطونيو، بدأ إيش يتشفى في أنطونيو. أنطونيو طبعا مسلم رقبته من أجل صديقه، وفاء لصديقه، على أساس يستلف لها المبلغ. عموما قال له أنت تقول ربا وما ربا، خلاص أنا ما باخذش ربا منك، لكن اعمل لي هنا صك عقد بيني وانت اتفاق. كم تشتي مدة؟ قال 3 أشهر. قال خلاص 3 أشهر، إذا ما أوفيتني أنا أقتص رطل من لحمك من المكان اللي اختاره هنا. اللورد غضب ويقول أنطونيو اترك، خلاص ما اشتي أنا فلوس. قال له أنطونيو صمم، قال حق البضاعة في البحر، طبعا هو راكن على البضاعة تجي ويتخارج الوضع. أعطاها الفلوس، راح اللورد يشوف حبيبته ومعشوقته. أنطونيو بينتظر أخبار التجارة، غرق إلى المراكب حقه في البحر. اللورد طبعا اللي راح للأميرة نجح وفاز بالأميرة. في ليلة العرس حق الأميرة هذه واللورد جاهم الخبر أنه أنطونيو، طبعا وصل الخبر ليلة زفاف، الخبر وصل إلى اللورد وهو في ليلة عرسه. ارتبش الرجال طبعا، خايف على صديقه، لأن اليهودي قام بتقديم العقد لمن؟ للمحكمة، للآمر، للحاكم، للوالي، للمحافظ، مدير الأمن اللي هناك بيحكم في هذا الزمان. هنا البندقية كانت مشهورة بالعدالة والاحترام، احترام الذات. عنجي القصة بعدين حق تنفيذ الحكم وتنفيذ العقد، وإيش دار فيه من محاكمات وآراء وخلافات وإرهاصات كثيرة. طبعا اللورد هنا نرجع للورد. اللورد لما ارتبش بدأ يكلم زوجته الأميرة، قال لها اسمعي، الحقيقة أن أنا جيت عندك وأنا مفلس، وأنا أول ما دخلت على لا أتقدم لش قلت لش إيش؟ أنا لا أملك ثروتي دمي، أنا ثروتي دمي لك. طبعا أنا تسلفت من هذا صديقي أنطونيو التاجر المشهور هذا النبيل 3000، وهو عمل صك لليهودي إذا ما وفينا في 3 أشهر أنه يأخذ رطل من لحمه من المكان اللي يختاره. أنطونيو كان راكن على البضاعة حقه في البحر، البضاعة حقه غرقت الآن، أنا كيف أعمل الآن؟ قالت له، كانت زوجته نبيلة الأميرة مثله، قالت اسمع، خذ 6000 هذه، 3000 و3000 فدية علشان يتخارج من الحكم القصاص هذا. أخذ 6000 وتوكل. وهي قالت لحقها النايب أو السادن أو مدير البلاط، قالت له أنا عاد أدخل أختلي في حق المعبد فترة معينة، انتبه للقصر وانتبه
وتذكروا هذا النقطة علشان بردكم لعندها إيش حصل مع الأميرة في هذه اللحظات. نعود للبندقية. وصل اللورد إلى البندقية والمحاكمة جارية. طبعا لما وصل اللورد شاف منظر مهول. جاء وقد أنطونيو مكتف خالص ثيابه، مخلع ثيابه ومكتف بالكرسي لأيديها للخلف، والسكين والميزان في يد اليهودي، والقاضي في صدد يشتي فتوى بس من المفتي. وصل اللورد على طول رمى 6000 للوسط، قال له هذه 6000 اترك أنطونيو. الناس انذهلوا. وذا في هذه اللحظات الحاكم أرسل خطاب للمفتي، قال له أشتيك تحضر أو تديني فتوى في هذا العقد كيف ننفذه من جسد الرجال رطل اللحم. هنا أعود لكم لقصة الأميرة لما قالت لحقها مدير البلاط أنا بروح أختلي. هي تحركت في هذاك الوقت بدون ما يزهد زوجها اللورد لحالها. أميرة طبعا عندها إمكانات. اتحركت فين؟ تجاه البندقية. وصلت تابعت الأحداث فقطعت الرسالة الذي من الحاكم للمفتي، وعملت هي رسالة على أنها من المفتي للحاكم. قالت له اللي بيوصل مع الرسالة هذه شاب صغير لكن عنده من العلم والمعرفة، امشي وراه هو عيد لك ايش تعمل في هذا القضية. وصلت البنت اللي هي الأميرة بزي شاب، تنكرت وصلت بالرسالة عند الحاكم. قالت تفضل يا سيدي الحاكم هذه من المفتي. قريها قال خلاص تفضلي يلا شوفي ايش رايش. قربت عند اليهودي بتراجعه بتراوده، يا استاذ يا باشا يا محترم خذ لك 6000. قال لا يمكن. احترفت لا عند الحاكم. قالت لا خلاص هذا لازم العدالة، نحترم العدالة وينفذ العقد. هذا عقد ما فيه نقاش، ولو هذا نبيل ولو من أهل البندقية، لأنه هذا ضعيف مستضعف من اليهود يقولوا هذا هو اللي ساكن في البندقية دخيل أو هجرة أو من هذا القبيل، فما نطبقش عليه لأنه ضعيف، وهذا يكون معيبة أمام أوروبا بشكل عام وأمام أنفسهم وقيمهم. نفذ. بدأ اليهودي. قالت له اسمع أين حقك الميزان؟ قال هذا ميزاني. قالت له شوف معك رطل، تزيد على الرطل هيأخذ من جلدك ومن المكان الذي أخذت منه. وقدوا ناوي على الكبد حق أنطونيو الخبيث هذا. أنطونيو طبعا قدوا يرتعد وحالته حالة وموقف مهول. يعني تصوروا أن الرجال في يده السكين وهذا حكم يفتح صدره ويأخذ كبده. اليهودي بدأ يتراجع، خاف. قالت له الرطل بالضبط، شوف لا تزيد ولا تنقص. جاء زف قال أنا أحاول أوزن أموري. الظاهر أنه يشتغل بالجزارة وهو يقدر يوزن أموره. قرب عادوا مد السكين إلى صدر أنطونيو وقالت له وقف. الأميرة اللي بزي الولد هذا قالت له وقف، أنت معاك عقد في رطل اللحم لكن دون إراقة قطرة دم. هنا الفطنة والذكاء وهنا الفرج من الله جاء أنطونيو لأنه رجل نبيل ولو مسيحي على دينهم. هنا اليهودي خاف وقف. قال كيف ولا قطرة دم؟ قالت له أيسفك دمك. إذن هنا تراجع اليهودي. قال خلاص أخذ 6000. قالت له وقف. هنا بأضيف لكم القصة هذه بس احنا انتهينا من العبرة، لكن باقي هنا مشهد أخير كيف حصل اليهودي على مقلب لأنه نيته سيئة. قالت له وقف يا يهودي ما في 6000، أنت الآن نويت إراقة دم مسيحي، وفي قوانين البندقية وأعرافهم وحقهم الكتب والقوانين من نوى وأقدم ولم يباشر فيعاقب بكذا كذا. الآن خلاص خذ لك 3000 وادخل ديانة المسيحية نحكم عليك ولا عايز دمك. أخذ الحكم وتعكعفه ودخل الدين المسيحي. عموما هنا القصة والعبرة انتهت. هنا القصة بإطلاق صراحة التاجر النبيل تاجر البندقية النبيل أنطونيو، وراح مع صديقه اللورد إلى فين؟ إلى مدينة إلى قصر الأميرة.
وهي خرجت من هنا وغيرت ملابسها وسافرت قبل زوجها، وصلوا جمعها القصر. بقى معهم أنطونيو في القصر، عايش معهم وعاشوا هم بسلام وأمان. ويمكن راحت مني شوارد من القصة. هو فيلم أجنبي أنتوا عاد تشوفوه، تقدروا تشوفوه وتتابعوه، The Merchant of Venice. من القصة هذه أنا أخذت عبر أنقلها لكم وأشاركها لكم، وأنتم أكيد بتاخذوا عبر وتشاركوني إياها في التعليقات، وأي رأي لكم في التعليقات شاركوني إياه سواء كان سلب أو إيجاب. من ضمن العبر والدروس اللي أخذتها أنا من القصة هذه وعجبتني الوفاء. كان أنطونيو رجل نبيل، حتى عندما كان اليهودي يقز السكين في صدره ما قال أين صاحبي أو أين اللورد أو سبب صاحبي أو أدبرني أو يا جناه أو من قال أمي أو ودفت، ما حصلت من هذا الكلام. وكذلك اللورد وهو في ليلة زفافه ما قالش عاد افتضح قدام الأميرة، الأميرة عيكتشف أمري، اعتذر أن أنا حراف وأن أنا فقير وأن أنا تسلفت، لا، علشان يوفي مع صديقه. فكانوا مثالا للوفاء. وكان اليهودي مثالا للخسة والنذالة والوطاءة، فكان جزاه اللي شرحنا لكم في القصة. وكذلك في عبرة مهمة جدا أنه الشخص المعنوي والاعتباري سواء في أسرة في قبيلة في أي مكان، زعامة قيادة، الشخص أو الجماعة هذه أو الزعامة اللي تحترم نفسها تحافظ على مبدأ العدالة، لأن البندقية حافظت على مبدأ العدالة وطبقت، كانت في صدد تطبيق الحكم على أحد رعاياها ومن أنبل رعاياها تاجر البندقية. لمن؟ لشخص ضعيف ومستضعف وخسيس في نفس الوقت، لأنه كان يأخذ الربا. وسلامتكم.